انت بتفكري فيي مثل ما انا بفكر فيكي؟ ما عندي بحبها امي. بيناتهم بيحبوها. انا وياهم بناخد روح فيكي. ما عم صدق اللي عم نقول. هي مين بتحب؟ انا بحب حدا تاني. رح اجبرها تحبني بالقوة ورح اجيبها لعندي مثل الكلب كمان. اذا خفاني فيك تهربي. انا ما بخاف. عادي، انا بدي نتصالح. شو حلو ونتقرب من بعضنا كرمال البنات. ما بدي اسكت. برداني أنا. ليه عم تعملي هيك؟ يوميا بعد الأخبار على MTV.